وملي درت ليه هاد بحال ولا جديد، بحال عاد الصالون ولا جديد. والله العظيم زعما تعامل معنا في الاثاث المنزلي. انا بعدا نقول لهم سيروا عند رشيد الصديق ديالنا ماركو. خوت السلام عليكم، حنا اليوم في مدينة ديال تماره، جينا باش غادي نركبوا واحد ال panneau، هو panneau l'habillage غادي يكون في الحيط، واحد السديدرات كانوا قدام رجعوا جداد، واحد la buffet، واحد salle à manger. شوفوا معنا اللقطة من الاول حتى الاخر. مرحبا بكم. الخوت السلام عليكم. قدينا salle à manger، قدينا الصويلي اللي كان قديم رجع جديد، وقدينا جوج بانوات ديال l'habillage. دابا ها ال salle à manger كيفاش صايبناها، زوينة simple ب les tapisseries ديالها حلوة، الجاجه ديالها، الديكورات ديالها تبارك الله ما شاء الله. les papillons تا هما عطاو واحد décoration زويون، مصايبه عود ليتر ومعاها chêne تبارك الله. الرجلين ديالها نقيين زوينين ما شاء الله اللهم بارك. حاولنا نحطوها في هاد البليصه هادي ما شاء الله. عاوتاني جينا عاوتاني باش نوريوكم الصالون اللي كان قديم. الصالون اللي كان قديم شو تبارك الله الصلاح النبي، راه كان قديم في الاول الخوت ورجع جديد ما شاء الله تبارك الرحمن. درنا ليه لون نحاسي الخوت زويون، عطا واحد ال design. كان اللون ديالو في الاول راه كان كحل، الحمد لله ها هو رجع اللون نحاسي، عطا واحد décoration ديالو زويون les accoudoirs. والله العظيم الخوت هادشي هذا راه ضرب واحد 10 سنين تبارك الله الصلاح النبي. وشوفوا كيفاش رجع فينيناه، دينا المحل ديالنا قديناه، جا design ديالو زويون مقاد، les accoudoirs ديالو ديال الدورة جا زويونين، لاطي هادو دايرين contreplaqué ومعاهم ال massif ديال ليتر. ودابا جينا سيدي بغينا نوريكم l'habillage. هنا حاولنا نديرو واحد les étagères نديرو فيهم الويفي، يتحط فيهم شي décoration وتبارك الله. شوفوا لي هاد الاطلاله تا من la télé تا هي ما خليناهاش بلاش. بسم الله تبارك الرحمن. انا سيدي تبارك الله ولا البيت مضوي منور زويون بالتريه ديالو بكل شيء ديالو ما شاء الله اللهم بارك. من التريه الخوت كيما شفتوا المجيرات ديالو تبارك الله، البيبات ديالو يتستغلوا يتحطوا فيهم اي حاجة كما كتشوفوا. هنا تبارك الله بومبا جاو زوينين تبارك الله. والاطلاله ديال الدجاج مهرس ما شاء الله اللهم بارك، عطا واحد décoration واعر. عرفتي كتجلس بينك وبين راسك كتشوف تبارك الله البيت ضوا بهاد ال design بهاد الشيء هذا كامل. الا طفيتي الضو غادي يعطي واحد الشكل زوين. شوفوا ليا ملي كتطفي الاناره، شوفوا ليا تبارك الله الصلاح النبي شو على ضوكي. ولا درنا عاوتاني واحد design ديال واحد ال rideau ديال bateau حتى هو صايبناه حطيناه، ومع المدة ان شاء الله غادي نقادو الصالون. ها هو جا الضو ديالو هنايا bateau زويون حلو نقيقي تبارك الله الصلاح النبي اللهم بارك. داروا فينا الثقة هاد الناس clients ديالنا متبعينا في ال page في الانستغرام واليوتيوب والتيك توك، شافونا كيفاش كنخدموا لهم هادشي هذا، والحمد لله ما محناهم ما عطلناهم ما حتى شي حاجة، وكلشي الامور دازت زوينة. 15 يوم باش تصايب هادشي هذا الخوت، 15 jours تصايب هادشي هذا زويون وعطى واحد ال design ديالو زويون. غنخليو الرؤية لل client غيقول لينا باش تعامل معاه رشيد رابا. كما كتشوفوا الخوت ضربنا ال design، قدينا هاد البيت هذا زويون نقيناه جا زويون، عطى واحد الشكل رؤية رائعة ما بين salle à manger، ما بين l'habillage، ما بين الصالون قديم رجع جديد. ودابا غادي نخليو. ال client غيقول لك رشيد ربا كيفاش تعامل معاه، ماشي كنتعاملوا مع كل شيء خصنا نفرشوا ليه جديد، لا لا. حتى ال client ديالنا اللي كيتعاملوا معنا كنتعاملوا معاهم، الله يجعلنا نصايبوا لهم الصالونات بوحدهم، كاين بعض المرات نصايبوا لهم les matelas، كاين بعض المرات نصايبوا ليه اي حاجة بغاها عند رشيد ربا. كيجي ال showroom ديالنا كيشوف شنو اللي بغا وكنصايبوه ليه، وكل مرة كيصايب بنادم شوية شوية حتى كيوجد الدويره ديالو وكيوجد الصالون ديالو. هذا هو اللي كاين الخوت. والاستاذ ديالنا كيفاش جاك رشيد ربا من جيتي عند ال showroom وشفتيه وكيتعاملنا معاك؟ الصراحة كان التعامل مزيان. انا اول مرة شفتكم زعما غير في انستغرام، في les réseaux sociaux وداك الشيء، عجبني هذاك الشيء اللي كديروا. جيت عندكم المحل ال showroom ديالكم، داك الشيء زوين تبارك الله. زعما مشيت سولت في بلايص اخرين، ماشي ما سولتش، ولكن كاين الفرق، زعما فرق كبير قلتها وكنعاود نقولها، زعما ماشي كاين فرق كبير. دابا انا البيت ديالي زعما الصالون ديالي واخا صغير تبدل عليا زعما 100 درجه، زعما ماشي وليت كنشوف بيت اخر، واخا زعما راني تبارك الله شحال وانا ساكن هنايا ملي جبت هاد ال design وهداك الشيء. كي جاك هادشي ديال العود اللي صايب لك رشيد رابا؟ لا تبارك بحال داكشي اللي كانوا غيصايبوا لك ديال الناس ديال MDF والثمن ناقص على هذا. لا ماشي، انا هربت واخا في الاول زعما داك الشيء كتقول ندير شي حاجة de passage ولا شي حاجة، ولكن كتفكر شوية كتقول اللهم زعما نزيد شوية وندير شي حاجة مزيانه، ولا نمشي لهداك الشيء ديال سميتو ديال MDF وداك PVC ديال البلاستيك وداك الشيء، ونصدق نادم عليه. هذا الشيء اللي كاين. رشيد رابا محنك شوية؟ لا حتى الوقت زعما ما كانش شي وقت طويل، قال لك سير من هنا واحد المدة طويلة، قال لك سير من هنا واحد 15 يوم، 15 يوم غادي يوجد لك المسائل ديالك صافي. وحنا باقي العيد دابا يومين. اي ان شاء الله الرحمن الرحيم. الله عيد مبارك سعيد للجميع، على المغاربة كاملين وعلى المسلمين كاملين. تبارك الله، الله يرحم الوالدين، وزعما الله تبارك الله عليكم. هادشي اللي نقول لك. عجباتك l'équipe ديال رشيد رابا اللي جات لعندك هنا للدار، قادوا لك كلشي، نضاو داز مزيان، خلاو بلاصتهم نقية الحمد لله، مجفى الوقت منقيه كدا كلشي تبارك الله، كلشي خلاو بلاصتهم نقية، خدمتهم حتى هي نقية. المهم الحمد لله. الناس باش كتنصحهم بعض المرات؟ خويا بعدا في هاد المسائل هادو بحال هكا، اثاث المنزلي، في الاثاث المنزلي انا بعدا نقول لهم سيروا عند رشيد. يرحم لك الوالدين. هادشي اللي كاين اخاي، زعما انا نقول لهم سيروا عند رشيد. التعامل معنا معاملة مزيانه. الصالون اللي كان قهوي كيفاش رجع؟ كان marron foncé يعني تقريبا غادي للكحل، vingué. وملي درت ليه هاد بحال ولا جديد، بحال عاد الصالون ولا جديد. والله العظيم زعما داكشي ما نبدلوه ما حتى شي حاجة، طرحنا عليه هاد الفكرة هادي وجا زويون نقيقي زوين. جا زوين تبارك الله. الله يحفظك اخويا، شكرا بزاف، الله يخلف عليك والله يكبر بيك، الله يرحم لك الوالدين. عواشرك مبروكه وعيد مبارك سعيد. الله يحفظك الخوت ديالنا، عواشركم مبروكه وعيد مبارك سعيد. غنبقاو نقول لكم العواشر حيت اكثر يخدمنا في هذا الاسبوع ديال العواشر، فرشنا الديور بزاف. كما كنقول لكم الانستغرام ديالنا ها هو، اليوتيوب ديالنا ها هو، فعلوا الجرس، ديروا j'aime، ديروا abonner، الله يرحم لكم الوالدين، باش نبقاو نعطيكم من احسن الى احسن. وغتشوفوا معنا ديور، غتشوفوا معنا appartement، غتشوفوا معنا petites villas، شي حاجة 2026 عاوتاني سبقناها قبل الوقت. وعشركم مبروكه. النمرة ديالنا ها هي 0661 79 29 99 رشيد رابا. النمرة الثانية حتى هي راه حداكم، حتى هي فيها 99 09. حنا ديما غاديين مع التسعود. عواشركم مبروكه، عيد مبارك سعيد، بالسلامة عليكم.